وبطاطا 180. احنا هاد الحكومة دير معنا حل. وبطاطا 180 اصاحبي عند الفلاح. شوف بطاطا كي دايرة، وبطاطا 180 اصاحبي عند الفلاح. وغنجيب المواطن غنقول 12 درهم اصاحبي، واخا يكون طبيب اصاحبي، واخا يكون طبيب. اللوبيا ولات حرام، اللوبيا واللوبيا ولات عايبه اصاحبي. واش بان لك اخويا دابا شي واحد انا كيتقدى شي ميكا عامره، شي واحد تيتقدى شي ميكا، وراه عباد الله غتنتحر جماعيا اصاحبي. والله يرحم لكم الوالد. مني كاين التضخم وكاين ازمة عالمية، ديروا حل. الغيوا صاحبي المعاشات، الغيوا التقاعد ديال البرلمان، الغيوا صاحبي دوك الخلصة اللي كتخلصوا نتوما. وحنايا وحنا ميريكان قوة عظمى، وحنا اكثر من نفس السيارات اللي تابعه للدولة. حنا عندنا مليون ولا ما عرفت سيارة كتكلفنا الخزينة ديال الدولة، مشكلة في المحروقات اصاحبي. وعندنا صافي رئيس الجماعة ناعس، الباشا غناعس، العامل غناعس، تدوز لهم الخلصات 20000 درهم 30. وبنادم اصاحبي بحال هذا دابا شنو غيدير؟ غينتحر بحال هذا. اش غيدير لمو اصاحبي؟ اش غيدير لمو اصاحبي؟ اش غيدير لمو اصاحبي؟ قريتو عندنا في الباق، قريتو عندنا في الخدمة كذا بزاف اصاحبي، والله الا بزاف. ها هو خويا حسن، هضر اخويا حسن. لا اله الا الله. السلام عليكم، حنا كساكنه ديال العمارة. الصراحة الله الاخوان، هاد la vidéo انا ما قدرتش نكملو لحقاش vraiment ضرني في خاطري، vraiment ضرني في خاطري. لذلك كنوجه واحد الرساله، كنوجه واحد ال message العزيز اخنوش والحكومة ولاي واحد، اي واحد كاين في البرلمان. لذلك هذا ال message هذا خاص لي هو، وبما انني ولد الشعب وبما انني تينا فقير وتينا مقود عليا فحالي فحال اي واحد من ولاد الشعب، لذلك غادي ندوي بصفتي وكنعمم الهضرة ديالي، كنعممها على ود شنو؟ على ود الشعب كامل. لحقاش vraiment الا جينا نشوفوا الشعب المغربي ديالنا غادي نلقاو النص الكبير راه مضرور من هذا الارتفاع ديال الاسعار هذا. يعني هذا الارتفاع ديال الاسعار هذا راه مضرور من الشعب المغربي، vraiment مضرور، مضرور ديال النيت اصاحبي. وتلقى بنادم اصاحبي، تلقى بنادم مقود عليه، وبنادم ما يلقى حتى ما ياكل شي العشاء، والله ما يلاقي ما ياكل، بالله ما لقى حتى ما يتعشى. هو صاحبي بنادم تيدوز طريف الخبز ويدوز معاه جغيمه ديال الماء. بقاش الدراري vraiment الا جينا نشوفوا ولاد الشعب، النص الكبير مولات الشعب كاملين شنو مقوده عليهم؟ ما لاقي بنادم ما ياكل، ما لقى ما يلبس الحوايج، يعني ال pièces، يعني الحالة الاجتماعية ديالو zéro، يعني ضعيفه، يعني تحت تحت وتحت وتحت الطبقة الضعيفه. راه الطبقة دابا المتوسطة عندنا هنا في المغرب شنو؟ كلات العصا، كلات العصا ديال النيت. بما انني ولد الشعب وتينا واكل العصا وتينا جاية فيا الدقه، لذلك كندوي على راساتي وغادي ندوي على خوتي المغاربة. انا اليوم الدراري غير سمحوا لي الا سمعتوا شي كلمة ديال تخسر الهضره، ولكن انا ماشي عن قصد، انا ماشي باغي نخسر الهضرة عن قصد، لحقاش انا ما عمرني في شي la vidéo خسرت الهضره، لحقاش عارف اباء وامهات وناس نقيين، دراري نقيين، بنات نقيين كيسمعوا الكلام ديالي. لذلك انا ما باغيش نطيح من قيمتي، لذلك انا ما باغيش نقول شي كلمة اللي هي عيب. ولكن الا جيتو تشوفوا vraiment الشعب المغربي راه واكل العصا مع هذا غلاء الاسعار، مع هذا غلاء الاسعار والله الا واكل العصا. و vraiment النص الكبير مقود عليه، النص الكبير مقود عليه. راه ما تلقاش شي واحد ما حاقش صاحبي. حنا ماشي حاقدين على البلاد، لا، ما مشيش بالكم بعيد، حنا ما حاقدينش على البلاد ديالنا. شي المغرب قسما بالله الا الناس من دول اوروبية كيحماقوا على المغرب، كيقولوا لك المغرب زوين، كاين فين الدور، كاين شنو تصور، يعني عندهم مناظر، كاين الناس اخلاق، يعني ما عرفتش غادي نقول لكم. يعني الصراحة الله البلاد ديالنا حنا المغرب زوينه، البلاد زوينه، ولكني ما بين قوسين الرجل المناسب في المكان المناسب. جلالة الملك نصره الله، يعني الله يشافيه لنا والله يخليه لنا، يعني قايم بالواجب ديالو. يعني اي حاجة قايم بها، واي حاجة مصوبه لنا في الدوله، وكيموت على الدولة ديالو، واي حاجة ما خصنا والو، يعني ما خصنا حتى شي خير. ولكن الا جينا نشوفوا يعني الا جينا نشوفوا يعني من جهة البرلمان ومن جهة عزيز اخنوش، يعني كيفاش كيسير هذه المواد الغذائية اللي كيستعمل المواطن المغربي كل نهار، يعني غنلقاو واحد الارتفاع. و vraiment الحباب راه واكلين العصا ديال النيت، والله الا واكلين. لذلك كنوجه واحد الرسالة وواحد ال message ليك السي عزيز اخنوش، ليك هذا ال message ليك نتايا، بما انك نتايا عايش يعني ما عرفتش انا شحال الخلصة ديالك، ولكن vraiment راه الثروة ديالك كبيرة بزاف، ثروة كبيرة بزاف. لا شوف ولا الشعب كيفاش كيعيشوا، شوف واش واكلين ولا ما واكلينش، شوف ولا الشعب واش لابسين ولا ما لابسينش. دوك ولا الشعب راه بحال ولادك. ارحم من في الارض يرحمك من في السماء، ارحم من في الارض يرحمك من في السماء. انا واخا نعرف نحيد السبر ديال لولدي ونعرف نحيدها لراسي، نعرف نحيد الكتمه لراسي انايا، وغادي نعطيها لواحد اللي محتاج وواحد اللي ما عندوش مسكين. شي واحد الفرحة غادي تدخلك للداخل ديالك. لذلك كنقول لك السي عزيز اخنوش. لحقاش ماشي اول خطره كنصوب هاد la vidéo هذا، صوبت déjà وصوبت وصوبت، والناس صوبوا la فيديوهات بزاف. لذلك بما اننا ولاد الشعب وكنموتوا على البلاد ديالنا وكنموتوا على ال drapeau ديال البلاد ديالنا، شنو كنطالبوا باش انهم غادي يخفضوا علينا. لذلك الدراري كنبغي نقول لكم واحد الحاجه، كنبغي نقول لكم واحد الحاجه: انا ولد الشعب، انت ولد الشعب، انت بنت الشعب، كاملين شنو؟ مقاطعون. واو، وبطاطا، بطاطا دايرة 180، بطاطا دايرة 180، وفهمت سطا، وفهمت سطا. بطاطا دايرة 180، مطيشه تكون دايرة بشي 240، 220، غادا حتى 260، البصله، اللحم، وزيد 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 وزيد. يعني vraiment الدراري رانا واكلين العصا ديال النيت، واكلين العصا ديال النيت. حنا كنموتوا على ال drapeau ديالنا، شي البلاد ديالنا كنموتوا عليها وكنحماقوا على البلاد ديالنا المغرب. راه ما كايناش شي دولة احسن من المغرب، ولكن حنا شنو خصنا؟ خصنا المعيشة بالرجول. حنا ناقصيننا المادة، يعني ناقصنا الماده، يعني الفلوس. خاصنا الفلوس وغنعيشوا، يعني خاصنا الفلوس وغادي نعيشوا. هو حنا ولينا اكثر من فرنسا، وفرنسا دابا عندهم مطيشه، كيلو د مطيشه ب 10 دراهم. حنا شحال عندنا هنا في المغرب؟ 220، 240. ولكن الا جينا نشوفوا اوروبا، يعني فرنسا كتعتبر دولة من الدول الاوروبيه، الا جينا نشوفوا هي كتخلص المواطنين ديالها، يعني هو مواطن ما خدام ما ردام، يعني كتخلص، كتعطيه واحد راتب شهري، كتقول ليه هاك سير باش تعيش، وهاك سير باش تاكل، وهاك سير باش تكري، يعني ما تبقاش بلاش. ولكن حنا في المغرب لا، حنا ما دايريناش داكشي، حنا ما دايرين داكشي، وحنا ما كنطالبوش بداكشي اصلا، حنا ماشي سوقنا في شي حاجه. ولكن هي اللي بغينا حنايا، وكنطالب هاد المؤثرين كاملين، المؤثرين المغرب كاملين كاملين، ينوضوا يهضروا على هاد غلاء الاسعار. الا كنت ولد البلاد و vraiment تتموت على ال drapeau ديال البلاد ديالك، نوض اخويا هضر على هاد غلاء الاسعار، لحقاش رانا واكلين العصا vraiment ديال النيت. والله الا واكلين العصا ديال النيت اصاحبي، واكلين العصا ديال النيت. ماشي تشوفني انا كنهضر هكا وكنهضر وحاقد. علاش حاقد؟ انا ماشي حاقد على البلاد، لا، ما يمشيش بالكم بعيدا. ما عمر شي واحد غادي يحقد على البلاد ديالو، بلاد الام ما عمر شي واحد غادي يحقد عليها. ولكن حنا كيما كتشوف اصاحبي، الحالة الاجتماعية ديالك zéro، مقاوده عليك اصاحبي. ماشي غير انا، راه كنشوف انا بنادم اصاحبي، كنشوف بعيني، ماشي كيقولوا لي، بنادم مقود عليه، ما لاقي ما ياكل، ما لاقي ما لابس، ما لاقي شحال من حاجة صاحبي، وراه تيبقى فيك الحال وتتنوض تهضر، تنوض تهضر. ما عرفتش والله، ما عرفت كيفاش، ما عرفتش واش شي لغة ندوي بها بحال انهم يقدروا يفهموا، والله ما نعرف بالله. لذلك الدراري بارطاجيو هاد la vidéo، بارطاجيو هاد la vidéo. بغيت جميع المؤثرين، جميع المؤثرين، اي واحد داير شي محتوى مواقع التواصل الاجتماعي كيما بغات تكون، نوض اخويا هضر على غلاء الاسعار، نوض اخويا هضر على غلاء الاسعار. بما الا ما كنتي انت مضرور، راه انا مضرور، راه ولاد الشعب كاملين مضرورين. يعني صراحة الله كاملين رانا خوت وكاملين مسلمين وكاملين رانا مضرورين. لو كان ما كنتش انا مضرور وكانوا خوتي مضرورين، انا ما نوضش نهضر. بما انني قلت لكم ديك المرة صوبت الصحة، صوبت على ولاد الشعب، صوبت هاد القناه، صوبت على ولاد الشعب، لحقاش غنبدا ندوي عليهم ديما. انا ماشي سوقي، حنا تنموتوا على ال drapeau ديال البلاد اخويا، والمغرب ديما في الدم وديما كيجري لنا في الدم، وما عمرنا اننا غادي نخليو ال drapeau ديالنا غادي ينزل الارض. لذلك كنموتوا على المغرب، ماشي حل هاد الناس، لحقاش هاد المعيشة دي غالية بزاف. او بما انك حركتي اسيدي في مطيشه، وحركتي لنا بطاطا، وحركتي في البصله، وزيد وزيد غليتيهم، ايوا طلع في الراتب الشهري المواطن المغربي. ماشي بنادم كتلقى مقوده عليه تيقبض 70 درهم، و 70 درهم غادي تعيشوا شهر اصاحبي. ومن نيتكم الدراري غير جاوبوني، شي واحد بغيتو يجاوبني في التعاليق، و 70 درهم شنو غدير لهذا المواطن هذا؟ انا تندوي على ولاد الشعب اللي مقوده عليهم. انا ماشي سوقي في واحد اللي راه باه وزير ولا باه ما عرفت فين خدام وتيقبض 2 المليون، 3 المليون تيقبض للشهر. انا راه ماشي سوقي في هادو، انا تندوي على ولاد الشعب اللي مقوده عليهم. ولذلك جميع المؤثرين بغيتكم كاملين تنوضوا على الارتفاع ديال الاسعار. حنا مقاطعين، ما نديو بطيشه، ما نديو بطاطا، ما نديو بصله، صافي حنا مقوده علينا وكنموتوا على ال drapeau ديال البلاد ديالنا. حتى شي واحد ما غادي يحقد على البلاد ديالو، تيبقى البلاد الروح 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 ديالنا. الله يدينا بالضوء الحباب.